الموضوع اللي انت عايزه تحكيه لي ده مهم جدا، وانا مهتمه جدا ان انا اسمعك. لازم اكون متيقظه لحالتي انا قبل ما اتفاعل مع الاولاد، خصوصا في الاوقات المهمه. طب نفرض ان في مشكله او حاجه ولادي عايزين يتكلموا فيها معايا، وانا عارفه وملاحظه انه انا مش في حاله اسمح، اعمل ايه؟ ببساطه اقول الموضوع اللي انت عايزه تحكيه لي ده مهم جدا، وانا مهتمه جدا ان انا اسمعك، مهتمه جدا اني اعرف اتكلم معاكي. ينفع ناجل الموضوع ده نص ساعه علشان انا دلوقتي تعبانه ومش هقدر اديكي الاهتمام اللي انت تستحقي. انا كده عملت ايه؟ تجنبت ان انا اخش في تفاعل مع بنتي في وقت انا فيه تعبانه او مرهقه او خايفه او غضبانه، مش في احسن حالاتي، فيطلع رد فعلي مش مناسب. الحاجه التانيه ان انا علمت بنتي انه محدش يتكلم او ياخد قرار مهم وهو مش في افضل حالاته. تالت حاجه وده مهم جدا جدا، ان انا قلت لها انت مهمه جدا بالنسبه لي، واللي انت عايزه تقوليه مهم، وانا حقيقي عايزه اسمعك بس دلوقتي مش قادره.